الله يسامحها جارة اختي، كنت هناك عندها وشفتها بتقلي ورق العنب كده في الزيت، وقالت لي يا رشا جربي الطريقه دي بجد وهتدعي لي. وعايزه اقول لكم جربتها واتصدمت بجد يا جماعه، ما تخيلتش ابدا ان تطلع كده. من ساعه ما جربت الطريقه دي وهي بقت ادمان عندي وعند ولادي وعايزينها على طول. ورق عنب بالطريقه التقليديه تاني؟ لا. يلا بقى كده نسمي الله ونصلي على رسول، وتعالي بقى شوفي الورق العنب اللي احنا كنا مخزنينه مع بعض من غير تلاجة ومن غير فريزر ومن غير مية ومن غير ملح ومن غير اي حاجة. دي تاني مرة بعمله معاكم يا بنات. شايفين ده برطمان تاني غير اللي انا فتحته معاكم قبل كده وعملنا منه احلى محشي. تعالوا بس شوفوا، علشان لما بقول لكم على حاجة بتبقوا مستغربين عليها، وبرجع تاني اوريكم النتيجة بتاعتها عاملة ازاي. بفضل الله الوصفات بتاعتي كلها ناجحة، والحمد لله عندي مصداقية في كل حاجة، واللي متابعني عارف الكلام ده. حطيت حلة فيها مية تغلي كده على النار، حطيت فيها عصرة ليمونة، وسلقت الورق بس يعني مش عايزاه يتهري، اديته بس كده ايه سلقة على كل جنب كده حوالي دقيقتين. هنحط شوية زيت كده يسخنوا في الطاسة كويس قوي، وهنشوح فيهم ورق العنب بتاعنا. انزلي لي بقى براس توم، وكمان بصلاية كبيرة كده متقطعة، كام قرن فلفل حامي كده، وشوحي لي كل الكلام ده مع بعضه لحد ما البصل يدبل والثوم يدبل والريحه بقى بتاعت الحاجات دي كلها تطلع كده. وورق العنب قلبهولي كويس جدا. كمان طماطمايه قطعيها مكعبات وحطيها، عصير حوالي 3 ليمونات كبار، وكمان معلقتين من دبس الرمان. دبس الرمان ده يا بنات اللي احنا عاملينه مع بعض، الطريقة موجودة على الصفحة. دبس رمان اصلي وبدون اي اضافات. بصوا طعمه خطير، بقاله سنتين عندي والله العظيم بستعمله، كنت عاملة كمية كبيرة. هنحط شوية فلفل اسود وشوية من الملح ونسيبه بقى على النار شوية حلوين. انا ورق العنب مش مرتاحة وهو سليم كده، المفروض ان هو يتقطع بصراحة، كان المفروض ان انا كنت قطعته من الاول، بس علشان ياخد ويدي كده مع الحاجات اللي احنا حاطينها انا قطعته مكعبات زي ما انتم شايفين كده. هو سخن شوية بس المهم ان انا طلعته وقطعته قدامكم كمان علشان تعرفوا الطريقة بالظبط. هنشوح كل الكلام ده مع بعضه، وعارفة ان في ناس كتير هتستغرب وفي ناس هتقولي ده عك وقرف. عايزاكي بس كده تكملي الفيديو للاخر وبجد والله هتتفاجئي. حطيت كده نص معلقة من النعناع ومعلقة صغيرة من البابريكا، وقلبت كل الكلام ده مع بعضه كده، وهنهدي عليه النار خالص ونسيبه بقى ايه ياخد ويدي مع بعضه حوالي نص ساعة كده. حطيت كمان كيس صلصة او معلقتين من معجون الطماطم، واحط كمان شوية عصير ليمون كده في الاخر، عشان الوصفة دي بتحب تبقى مززة، يعني هي الوصفة دي اصلا مززة. ورشة فلفل اسود كده، وبس كده بقت عندنا الوصفة بتاعتنا كده جاهزة. بصوا بقى اتحمصت كده وكل حاجة استوت مع بعضها واخدت ودت مع بعضها. هنجيب الكبة بتاعتنا، هنحط فيها بقى المكونات بتاعتنا اللي احنا عملناها دي، الخلطة دي كلها، وهنضربها في الكبة. طبعا كلكم مستغربين وعايزين تعرفوا انا بعمل ايه. انا بعمل يا جماعة كده نوع من انواع المقبلات الكويتية. جارة اختي لقيتها كده قاعده بتحشي محشي ورق عنب وماسكه برطمان بتحط منه على خلطه المحشي، فدقته لقيته طعمه حلو قوي. بقول لها هو ايه ده؟ قالت لي معبوج. قلت لها معبوج يعني ايه معبوج؟ قالت لي ده حاجه زي نوع من انواع السلطه، زي سلطه الدكوس كده اللي بتتقدم مع الكبسه السعودي دي كده، بتبقى موجوده عندهم زي تغميسه كده حلوه كنوع من انواع المقبلات، زي مثلا بابا غنوج عندنا كده. بس بجد طعمه حلو قوي، في مزازه كده مع شطشطه، جميل جدا جدا. ممكن تاكلوه مع البطاطس المحمرة، ممكن مع المبكبكة، ممكن مع الكبسة، ممكن مع حاجات كتير. كمان حلو قوي مع خلطة محشي ورق العنب، بيدي مزازة جميل جدا. لان انا دقت المحشي عندها لقيته مختلف تماما، عاملاه بالتمر الهندي اللي احنا بننقعه ونعمله في رمضان ده، حاطه منه كمان وانا ما كانش موجود عندي. فبجد جربوه يا بنات، حلوه قوي قوي قوي. يلا بقى حبايب قلبي حط لايك للفيديو، ويا ريت بقى اللي عجبه الفيديو يقول لي تسلم ايدك يا روشه.